اليوم الفيديو لحنا ثلاث محلات بيبيعوا كبس ميل موجودين بلبنان، خلينا نشوف مين الافضل بيناتهم. شو بدك تطلب له، دجاج ولا لحمه؟ حنا شو عبالك، chicken ولا beef؟ جو جيب لنا اليوم ثلاث محلات، من ماكدونالدز، من برجر كينج. خلينا نختار محل local. صراحة ما في غير Crunchies local. اذا خلينا نجيب kids meal من عند Crunchies. جو تصرف. يعطيك العافية. meal عمول معروف beef. صبرا nice. يعطيك العافية. kids meal beef. merci. شكرا. okay، هيدا اول شيء Crunchies. بدنا نرجي اول شيء البطاطا، لانه اذا ارجيناه دغري البطاطا ما راح يدوق الاكل مجبور. برجر كينج برجر. حطيته اللعبة تبع Crunchies، حط له لعبة ماكدونالد، برجر كينج. ماكدونالدز هيدي لعبته. وين الشحيطات خلصوا؟ يوم منين؟ okay، هون ال BK مين هيدي؟ هيدي اما لوينزداي. بس هيدي للصبية بابا، يعني قلت لهم للصبي وعطوك بنت. هيك لنشوف شو في بقلبها هيدي. Crunchies حاطط كبيس للولاد، هيك لنشوف شو حاطط ماكدونالدز، بصل، وهذا شو حاطط؟ مش حاطط شيء. انا بفضل هيدا ال plain. للولاد افضل؟ هدي بابا ماكدونالدز حطي لك فيها بصل، ما حبها؟ ريحة بصل شمي. ايه جرب خذ منه واعطيه هيدا. خذ ماكدونالدز. yummy. ليه؟ اصعب من بي. حب البرجر كينج وما حب ماكدونالدز. Crunchies زيت لعشان جربها. ليه تبعت برجر كينج؟ هلا بيقولوا دافعين لبرجر كينج. مش معقول. دكتور فود حنا نقى برجر كينج، انت شو بتنقي؟ هذه Crunchies. wow كثير طيبة. بس مش للاولاد، فيها بصل وكبيس، بيطلع قدامي على طول، بس ولا مرة اجى على بالي جربه، لانه فجأة طلع، فجأة كبر، حسسني انه هو دجاج وثوم. بطاطا تبعول Crunchies، تبعول ماكدونالد، بطاطا تبعول برجر كينج. بابي بدك fries؟ متعاقد مع برجر كينج. جرب هيدي وجرب هيدي. هيدي دوقها. ماكدونالدز اكلها بسرعة، حبها اكثر شكله. دوق هيدي، دوق هيدي. طب ما اعطيه فرصة ل Crunchies يجرب. هيدي تبعت البرجر كينج ناشفة كثير. للاولاد بحس هيدي healthy. ماكدونالدز، نحن بس بلبنان بنقول له ماكدو، بتقول له برا ما في ماكدو بدي ماكدونالدز. طيبة، في بقلبها رب البلدورة. شو؟ طيبين والله. انت شو بتختاري؟ برجر كينج، Crunchies. بابا اذا مرة ثانية بدنا نجيب نوم نجيب برجر كينج. كيف اسعاره؟ 370,000 Crunchies، 490,000 برجر كينج، و400,000 ماكدونالدز. مين بتختار فيهم؟ نختار Crunchies ارخص local. طيب ووطني. حنختار برجر كينج. الشغلة ما حبيت هاي الحركة انك تحط لعبه هالقد كبيرة مع البرجر، حسيتها كثير شعبية. انا اذا زبون بيجيني هيك شيء ما عاد بطلب مرة ثانية، كثير cheap. شيء صغير مهضوم يحطها Crunchy. برجر كينج، ماكدونالدز اطيب لانه في سكر اكثر. صحيح انه هيدي اطيب، ولكن بشتري هيدي لانه اخف. المي المسقعه والثلج مع البرجر كثير طيبة، اطيب من يكون فيها شوي. وهي هيدا عندها شو تعمل لي اعلان لبيبسي يا Crunchies، بدل ما تروح تكتر فروعها في حق packaging لك يكون ما قبله ما شركات يحطوا له draft بكل الفروع، so لازم يكون عندك draft. اشتريها للمجنة. انت شو بتعمل؟ بتحكي الشركات وبتدفعهم حق الاسم لانه المجنة لك، او العكس صحيح، خلي يدفعوا لك حقك واعمل مثلهم لحتى تقدر تضل. بيبسي مقاطعه.